بفضل الله تم إلقاء القبض على مشعل الفتنة بين حماه وحمص أب بشار الحمصي. تم إلقاء القبض عليه متلبس وتم تصفيته بفضل رب العالمين. تفرجوا على الفيديو، تفرجوا. كان الله. شو متابعتني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تم القبض على الإرهابي الملقب بأبو بشار الحمصي الذي روع أهل حمص من شهرين لحد الآن. نحن 14 سنة ما صار معنا بلبلة بالبلد. اجى من شهرين لهلا عمل بلبلة بالبلد، فرق بين أهل حمص وأهل حما، ويحكي على المشافي ويحكي على العالم. هلا اجى امر بتصفيته. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. بس كلمة يا اخي، الله اكبر. بس دخيل دخيل ربكم يا اخي، بس يا اخي حققوا معي، ليش فورا تصفوني؟ ما في مجال، تصفية فورا. شو كمان بقى؟ اجى الامر تصفيتك. ولك يا اخي، طيب شو ما عمل شيء؟ ما يعني صفوا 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 الا بقى. يا زلمة، شو جاي من لبنان فاضي؟ عم تصفوني خيو، شو شايفون لي؟ فلتر انا؟ عم تصفوني؟ عم تصفوا لانه حمصي بعد هذا. بس قل لي انت من وين؟ يا اخي انا من حمص. حمص، صفي.